المذكورات. طبعا المدارس في 4 ولايات من المناطق أو الولايات الأكثر تضررا قررت تمديد تعليق الدوام في المدارس والجامعات لمدة أسبوع آخر، أي أن المدارس والجامعات ستتوقف لمدة أسبوعين في الولايات ال4، ومنها على سبيل المثال ملاطيا وكهرمان مرعش وأضيمن. بينما الولايات الستة المتبقية حتى الآن، نتحدث حتى الآن، قررت أن تعلق المدارس والجامعات لمدة أسبوع واحد فقط، وبعد مرور الأسبوع سيتم تقييم الوضع، ربما تمديد هذا التعليق أو استكمال أو استئناف النشاط الدراسي أو نشاط المدارس والجامعات. أيضا في سبيل موضوع توفير المأوى، المرافق الرياضية أو النشاطات الرياضية توقفت بشكل كامل في البلاد، حتى وضعت كل المرافق الرياضية والصالات الرياضية في خدمة أطقم الإنقاذ لإيواء أكبر عدد من السكان الذين تضررت منازلهم ولا يستطيعون العودة إليها، إما دمار بشكل كامل أو دمار بشكل جزئي أو حتى تصدعات وتشققات. هذا الموضوع خطر جدا وتحذر منه السلطات التركية، وتنبه على المواطنين الذين لديهم منازل فيها بعض التصدعات أو التشققات بضرورة عدم الدخول إليها مهما كان الظرف، لأن الهزات الارتدادية كما قال نائب الرئيس التركي ظهر هذا اليوم، الهزات الارتدادية اليوم هي أخطر من الزلزال بحد ذاته، لأن هذه الهزات قد تؤدي إلى انهيار الكثير من المباني التي تصدعت نتيجة الزلزال الأول. وما زاد كما تحدثنا قبل قليل، ما زاد من المعاناة أن الزلزال الثاني أيضا جاء في ولاية كهرمان مرعش، وجاء بتقريبا أو على وجه التحديد 7.6 درجات على مقياس ريختر وفق ما أكدته وأفاد هيئة الكوارث والطوارئ التركية. طبعا الهلال الأحمر التركي فتح كل مراكزه لاستقبال المرضى، وأيضا وجه نداءات للمواطنين للتبرع بالدم تحسبا لأي نقص قد يحصل في إمدادات الدم لدى المصابين أو الجرحى. وبالتالي نتحدث الآن، جاء خبر عاجل قبل قليل أن مطار أنقرة فتح، لكن ليس أمام حركة المسافرين إنما أمام طواقم الإنقاذ. طبعا مطار أضنا هو الذي فتح أمام حركة نعم صحيح، أمام ويعني طواقم الإنقاذ. لابد أن العوائل